السلام عليكم. نتمنى هاد لا فيديو تلقاكم في احسن الاحوال. في هاد لا فيديو ان شاء الله غادي نشوفوا هاد لا سوب بارتي دي، غادي نشوفوا هاد لي ليميت ايزويال، عندنا جوج تاع لي ليميت، ومن بعد غندير معكم هاد الطابلو دو فارياسيون دو لا فونكسيون الين، وغادي ندوزو لديك لا بروبريتي ودوك لي رومارك اللي كاينين لتحت. وفي لا فيديو جي ان شاء الله غنحاول نخدم معكم هاد لابليكاسيون 1. نرجعوا دابا لي ليميت ايزويال. دونك لا ليميت الاولى شنو كتقول لنا؟ بان لا ليميت quand x tend vers plus l'infini تاع ln du x est égal à plus l'infini. هادشي علاش بعدا دوينا على ليميت في بلس انفيني، لان لا فونكسيون ln فين مديفينيا على هاد لانترفال اوفير هذا 0 بلس لانفيني. معنى اخر لي بور نتاع دي دو اف كاينه بلس انفيني وكاينه زيرو. دونك لي ليميت اللي ممكن نهضروا عليهم بالنسبه لا فونكسيون الي هي لا ليميت في بلس انفيني ولا ليميت في زيرو ادروات. دونك لا ليميت في بلس لانفيني تاع الين دو اكس عطاونا هي بلس لانفيني. واش اخر وعطاونا لا ليميت كون اكس طون فير زيرو ادروات تاع الين دو اكس شحال كتساوي، عطاونا تما قالوا لنا كتساوي مول لانفيني. هادوك لي ليميت غادي نقبلوهم وغنبقاو نخدموا بهم. مزيان، اذا حاولوا تتبعوا معايا في الطابلو هذا. دونك هنايا درنا لا دومين ولا لو دومين دو ديفينيسيون تاع لا فونكسيون الين راها مديفيني على 0 بلس لانفيني، ها هي 0 ها هي بلس انفيني. ما مديفينياش في الزيرو، داكشي علاش قلنا هنا بانها ني با ديفيني لا ديريفي تاعها لا الين. دونك لا ديريفي تاع الين هي 1 سور اكس. علاش منين جينا هادي؟ لان لا فونكسيون الين هي لا بريميتيف تاع 1 سور اكس اللي كتانولا في لو 1. مزيان، كي دايره 1 سور اكس اشنو هو لو سين تاع 1 سور اكس على لانترفال اوفير 0 بلس انفيني. كي دونك كي دايره اكس هنا في هذا الانترفال ستريكتومون بوزيتيف، دونك 1 سور اكس تا هو غادي تبقى ستريكتومون بوزيتيف. دونك لا ديريفي تاع الالين ستريكتومون بوزيتيف. دونك الالين كيفاش غادي تكون ستريكتومون كرواسونت. لا ليميت في بلس لانفيني هي بلس انفيني ها هي، ولا ليميت في 0 ادروات هي مول لانفيني. مزيان، و كون اكس ايغال 1 اشنا هي الين دو 1 هي 0، الين دو 1 هي 0. هاد الاو خليوها حتى من بعد. ندوز معكم دابا لا بروبريتي. في لا بروبريتي شنو قالوا لنا بان ليماج تاع هاد لانترفال اوفير بار لا فونكسيون الين هي ار. دونك هنايا نبدا معكم بلا ديمونستراسيون تاع ديك البروميير بوين في لا بروبريتي. دونك شنو عندنا؟ اون لا فونكسيون الين اي كونتينيو. علاش كونتينيو؟ لانها فايت درناها بانها ديريفابل دابري لا ديفينيسيون تاع لا بريميتيف. دونك بويسكو الين اي كونتينيو دونك غادي تكون ديريفابل. دونك اون الين اي كونتينيو واش اخر اي ستريكتومون كرواسونت. منين جات ستريكتومون كرواسونت؟ ها هي الله درناها في الطابلو. على ستريكتومون كرواسونت لان لا ديريفي تاعها راه ستريكتومون بوزيتيف سور اش من لانترفال سور لانترفال اوفير 0 بلس لانفيني. دونك الور دابري واحد الطابلو، دابري واحد لا بروبريتي درناها بالنسبه في الكور تاع لا كونتينيتي تاع ليماج دان انترفال وتكون ديك لا فونكسيون كونتينيو ستريكتومون مونوتون. في هذه الحاله عندنا لا فونكسيون الين كونتينيو ستريكتومون كرواسونت. الور دونك لي الين تاع هاد لانترفال اوفير 0 بلس انفيني شحال كتساوي؟ ردوا معايا البال الين راها ستريكتومون كرواسونت. دونك ما غاديش نقلبوا. دونك غندير هنا لا ليميت كون اكس طون فير 0 ادروات تاع الين دو اكس. مزيان، وهنا ما غاديش نقلبوا، هنا غندير لا ليميت بلس انفيني تاع الين دو اكس. لا ليميت في 0 ادروات ولا في 0 ادروات هي هذيك هي مول لانفيني، ولا ليميت في بلس انفيني هي بلس انفيني. وشنو هو هاد لانترفال هذا؟ هي راه هذه هي ار. دونك انا درت معكم البوان الاولانيه. البوان الثانيه غادي نطبقوا فيها تيوريم غادي نطبقوا فيها تيوريم دي فالور انترميديا.
دونك اول حاجه قلنا لا فونكسيون اللي كتاسوسي لاكس الين دو اكس، ولا نقدر ندير لان لا فونكسيون عندها سميتها الين مالها يكونتينيو سور لانترفال اوفير 0 بلس انفيني. دابا غندير معكم الديمونستراسيون تاع البوين الثانيه. مزيان، واش نخر قلنا ليماج تاع شنو تاع لانترفال 0 بلس لانفيني لانترفال اوفير هي شحال؟ الله درناها هي ار. مزيان، وشنو عندنا اخر؟ عندنا هنا الان راه كاينه هنا. دونك قلنا لو ان راه ابارتيان لار، ما تنساوش راه هاد ار هادي كتساوي اف تاع لانترفال اوفير 0 بلس انفيني. وشنو عندنا عاوتاني اخر؟ عندنا دونك اش ممكن نقول هنايا؟ دونك غنقول بان دابري تيوريم دي فالور انترميديير هاد ليكواسيون هادي الين دو اكس ايكال 1. هاد ليكواسيون الين دو اكس ايكال 1 هادشي لحد الان اش غنقول؟ غنقول دابري تيوريم تاع لي فالور انترميديير. هادو هما الشروط تاع التيوريم دي فالور انترميديير. اش غنقول بان هاد ليكواسيون هادي ادمي او موان واحد سوليسيون في هاد لانترفال هذا 0 بلس انفيني. ولكن رديتهم علاش درنا ادمي اونيك، معنى اخر كاينه لونيسيتي تاع لا سوليسيون. دونك شنو خصني لونيسيتي هنايا؟ خص تكون لا فونكسيون ستريكتومون مونوتون. راه عندنا لا فونكسيون راها ستريكتومون كرواسونت. قلنا لا فونكسيون الين مالها اي ستريكتومون كرواسونت سور هاد لانترفال هادي. دونك d'après théorème des valeurs intermédiaires, مزيان. هاد ليكواسيون الين دو اكس ايكال 1 مالها راها ادمي اون اونيك. علاش اونيك؟ لان لا فونكسيون ستريكتومون كرواسونت سوليسيون دون هاد لانترفال هذا لانترفال اوفير 0 بلس لانفيني. مزيان، هاد لونيك سوليسيون سميناه ولا رمزنا ليه ب او. علاش بالضبط او؟ ملي غنوصلوا لو كور تاع لا فونكسيون اكسبونونسيال غادي تعرفوا علاش بالضبط سميناه او. مزيان، دونك شنو هي الين تاع او؟ دونك هاد الاو هذا هو هذاك لونيك سوليسيون سميناه او. دونك راه كاين واحد الحل وحيد، هذاك الحل اللي رمزنا ليه ب او. دونك الين دو او شحال غتكون كتساوي واحد. وهذيك الاو شحال كتساوي تقريبا؟ ها هي عندنا. دونك هنايا هذيك لا سوليسيون نوطينا او. دونك اش كيعني هادشي؟ كيعني بان الين دو اكس ايكال 1 سي سولمون سي اكس ايكال او. الرومارك الاولانيه هو ان داك الاو هادي راه كيساوي تقريبا 2.7. هذاك الاو هاد لونيك سوليسيون هذا اللي رمزنا ليه باو راه كيساوي تقريبا 2.7. مزيان، ندوز معكم دابا لهادي. دونك شحال قلنا او كتساوي تقريبا؟ هذيك الاو كتساوي تقريبا 2.7 18. مزيان، دونك اش غندير؟ شوفوا معايا هذيك اللي مسيليكسيونيت معايا. دونك غندير سوا واحد الار ابارتيان لكو ان راسيونيل. اون الين تاع او على بيسونس ار شحال كتساوي هادي؟ دونك دابري هاد لا بروبريتي هادي ولا دابري هي هاد لا بروبريتي هادي شحال كتساوي هادي؟ كتساوي ار الين او. اشنو هو الفرق بين هادي وهاديك؟ هي بلاصه او كاينه هنايا، كاينه او وتما كاينه اكس. دونك والو ما غير طبق ديك لا بروبريتي 3 بلاصه اكس. شنو عندي هنا؟ عندي او. مزيان، وشحال كتساوي الين دو او؟ قلنا الين دو او ها هي الين دو او راها كتساوي 1. علاش؟ لان هي هذيك الاو هي لا سوليسيون تاع ليكواسيون الين دو اكس ايكال 1. دونك راه الا عوضتي اكس ب او هاد ليكواسيون عندها حل واحد هو او. دونك عندها اليمون واحد اللي كيفيريفيها هو او. دونك شحال كتساوي الين دو او؟ قلنا هي 1. دونك عطاتنا هي ار فوا 1
اللي هي ار. هادشي pour toute r appartient le q. وهاد العلاقه هذه نقدروا نبرولونجيوها على r كامله. غنقولوا بان دونك دابري لو برولونجمون اش غنقولوا بان pour toute r appartient ماشي غير الكيو الار. غادي نقولوا بان نقدروا نكتبوا بان اي عدد حقيقي نقدروا نكتبوا على شكل الين تاع شنو تاع او على بيسونس ار. نتمنى هادشي يكون مفهوم. في لا فيديو الجاي قلت لكم غادي نخدم معكم لابليكاسيون 1 والله يعاونكم وتهلاو في راسكم.